المهمة هالمرة راجعة مستعجلة للجلوريا كوبانا يونيفري. مطلوب تقييم ولو مفصل إنما سريع. هاي العلبة طرنا فيها من اسطنبول وعلى عجلة، ومثل العادة ضرورة تبين الأروماز، الفليفرز، الأش، البيرن والسموك. معكن أقل من 12 ساعة بتنتهي قبل نص الليل. You are totally on your own now. Buenas noches. مرحبا. جديدنا لجلوريا كوبانا اليونيفري، إصدار ريجيونال تركيا 2018. كان بالحري يخصصوه لإسطنبول أو مطارها تحديدا، فكلمة يونيفري تختص بالمنطقة الحرة من مطار إسطنبول. شخصيا حاج شايف التسمية غير موفقة. على كل، إذا كان لليونيفري سمة واحدة وأولى قد تكون الخجل، ما حدا سمع فيه، لا دعاية، لا حفل إطلاق، لا من يحزنون، أو أقله هذا اللي ترامى لنا، ما عدا بعض المغامرين من المغمورين على السوشيال ميديا من دون أي محاولات جدية لتقييم جدي أولي على الأقل. للوهلة الأولى حج قصير عريض المنكبين يشبه شعوب المنطقة التاريخيين. شو فيك تخبرنا حج؟ مونتسكو هو العنوان الطاغي بظل شح المعلومات. هذا النمط الفيتولا الناجح جدا هو الرينج الدسم ال55 مع قامة مضغوطة لا تتعدى 130 ملم، مع كمية 6000 علبة، لكل علبة فيها 10 سيجار. هو الإصدار المناطق الثاني لتركيا من بعد البوليفار بوسفورس الشهير بال2014. بوسفورس العتيد اللي نجح كتير واللي حبيناه كتير واللي اختفى من الأسواق إلا القلة القليلة الضايعة في غياهي بهيوميدرات الكولكترز حج. ومن كان يعلم. ومن كان يعلم. قد يكون الجواب يوما ما إلي بسلسلة حلقات بنفكك فيها هالمعادلة وبنمشي نحن وياك والمشاهدين سوا بهالمشوار المهم والحلو. شو هي عناصر نجاح السيجار؟ باب واسع، باب واسع كتير هيدا حج. إذا فتحناه بده عشرات الحلقات. صحيح، صحيح جدا، ولكن باك تو بزنس. الرابر واعتمدنا نسميه قميص بميل إلى الفاتح كلارو، ما عم بتحسس في أي سوفت سبوتس، ملمس خشن بعض الشيء، والملاحظ أنه عم يعطي شعور بملاءة وازنة مما يدل على صناعة دسمة. عم لاقي صعوبة حج بكل صراحة باستكشاف أي أروما. خوفي يكون مقل أو بخيل بالفليفرز، وخوفي كمان ما يكون في دبس عمق، وكمان عم بستشف قليل من الأمونيا. anyway too soon to tell. السحب صعب شوي. على كل لا اعتراض، هذا النوع من السحب قد يستهوي الكثير من المدخنين، فالبعض بيعتبر انه شوية عناد بالسحب بيعطي للسيجار شخصية مميزة. عم بستطعم شوية حلو، شوية فلفل حلو قليل. عجبتني نظريتك بالأول حج إنه السحب الصعب قد يستهوي بعض المدخنين. صحيح. حج ما بدي نغص عليك بهالاكتشاف المبكر شوي. السحب الأول معي وأنت بتعرف شغفي
مثل شغفك بالسحب الأول إجا فاضي بارد وفلات، غياب واضح لأي أثر للفليفرز، حتى الأروماز ضعيفة جدا، قد توحي قد بأثر ضعيف للبخور، إنما واهن وبعيد. إذا ولا بد علامة جيدة وحدة لا غير، إنه السحب جميل ممتع على طريقة الممتنع السهل. إذا شو بك؟ طلعت معك مثل الطالق بالثلاثة. روق، خف ايدك عنه شوي. شو بدي اقول لك؟ خيبة امل تاني. كنت متوقع سموك غني، خصوصا اذا اخذنا بعين الاعتبار المونتسكو فيتولا محبب جدا، قصير وعريض ومدكوك. على كل حال حتى الان لا اعتراض. لحظة حج، انما خيمة مبلوعة. لا طيب. عم بستطعم ببادرة خير طعمة من الكريمة الخفيفة، سكيمد كريم. سكيمد كريم جديدة هيدي، بعد ما مرقة معي، من وين جبتها؟ على كل حال خلينا بإيجابيات السيجار. أكيد. القاش جميل جدا، لونه مايل للرماد الفاتح. خليني تني عليك حج، القاش عندي نوعا ما ببيض الوجه، بمعنى كقمة جبل أولوداك، لنعطي شوية ريليشن لتركي، ناصعة البياض. منيح هيك؟ نرجع للجد. في فليفر جلدي خفيف على الشفاف، سلس غير مزعج، بيرن عجيب، بدل على صناعة جيدة، قوام متماسك. أنا حابب السيجار، في شي حلو، ممكن سهولته. يا حج ما تكون عم بتدخن غير سيجار. صراحة أنا عم ملاحظ inconsistency، وقد تكون السمة الكبرى أو الوحيدة الظاهرة هي عدم التجانس. وهون ملاحظة للمشاهد إنه العلامات التقييمية نحن من أيامها معدل ل3 سيجار بنشربه. صح، كلمة حق. يونيفري سيجار بناءه حديدي، صلب، حريقه جدا متوازن. هاي صفات ممكن ما يتوقف عنها عند كثير من المحترفين، انما هالصفات هي من صلب التقييم العلمي. بدخولي للثلث الثاني عصفت فيه ملامح مشجعة. اليونيفري لمح ولو تلميحا بطعمة مسك خفيفة. لمح تلميحا؟ شو اللي بدنا نرك شوي على العربي خي، معلش. على كل السيجار معي عم بلمح تلميحا كمان بطعم سكري انما مخنوق. تماما حج، تماما. من شوي قطعتني، اللي كنت بدي اقوله انه طعم المسك عم بخنق معي شوي. صحيح. عم يعطي بالنهاية سوبي فينش. هيدي فيها رك على الانجليزي. ياوي اللي عم بجتهد لطلع بعض ملامح الفليفرز بصعوبة، انما يونيفري مش خالي من النكهات تماما. في ظهور سطحي للكاري، بهارات واهنة، في تعذر او تعسر، سميه اللي بدك اياه. يبقى اجمل ما فيه سهولته. فلات كويت بت، منه مزعج صراحة، جماله بسهولته. ما شفتك ركيت على الريترو هيل يا مدير، شو السبب؟ ما في سبب حج، بصراحة ما في سبب، بس ما في شيء بخليني صراحة اطمح لكتير او اطمع بكتير. على كلين يا جرب ريترو هيل معك. صراحة في اضغط على حالي واقول انه بعض من السترينجز مجبول بقليل من النيكوتين، انما بيبقى هيدا من باب التمني صراحة. حج بدك تساعدني هون شوي. ما بدي استبق الفيردكت الي، انما اليونيفري هو سيجار حد الباهت، طعمات باهتة، رائحة باهتة، سبايسز اولموست صفر، لازر اولموست صفر، خشبياته معدومة.
إنما بيبقى سيجار هين سلس ممتع للهواة، مسكته بتعبي الإيد يعني. سيجار اجتماعي إذا بدك، سوشيبل. خلينا نفوت على العلامات، خلينا نشوف شو معدلاته هالسيجار وبنحكم من بعدها. ماشي. أنا ما كنت بتمنى إلي أشوف معدل ضعيف لهالدرجة. 71.5 هو معدل قاسي شوي. ممكن ما أنصفنا الصفات الجيدة باليونيفري. ملاحظة مدير، لأول مرة أنا بكونوا المعدلات تبعولي أوطى من معدلاتك. عم بستشعر شوية ندم حج، حن قلبك ممكن. بوافقك الرأي قاسم، اليونيفري منه بهالسوق. اليونيفري سيجار أكثر من جيد للمبتدئين، هو كمان أكثر من هيك ممكن يكون مدخل للمبتدئين إلى عالم إصدارات الريجيونال. الأكيد إنه الجلوريا الكوبية مش موفقة كتير بهذا الإصدار بشكل عام، بس ما بيمنع إنه اليونيفري عنده ميزة جميلة جدا، القدرة على استهواء الغير متفلسفين بعالم السيجار. سهل، ممتع، مسيرجي بالدارج إذا بدنا نقول. أكاد أقول إنه ضرورة للهواة، ومش غريب إنه يصير حشرية المحترفين. نتمنى نكون أنصفناه بهالخاتمة. بيبقى السؤال، هل حنشتري علبتين أكتر؟ إلي شو رأيك؟ مني وعلي حاج رح اكتفي بالعلبة اللي بين ايدي. يعني منك شرة بفهم. مني شرة. طب شيلنا من المزح هلا. كونسيدرينج السعر، من الصعب اشتري علبة تانية، مع تجديدنا إلي وأنا على ضرورة تدخين حبتين 3 5 أقله على سبيل المقارنة، واعطونا رأيكم. بيبقى وهلا مشوارنا خلص مع الجلوريا كوبانا اديسيون ريجيونال 2018 اليونيفري، والى لقاء قريب.